اهلا بيكم اعزائي المشاهدين. جبت لكم النهارده دايره كنتوا بتسالوا عليها كتير، وهي دايره BMS 2S لاداره وشحن 2 بطاريه ليثيوم توالي. الدايره دي كانت غير متوفره من فتره، وحتى الان غير متوفره في اغلب الشركات ومحلات الالكترونيات، ولكن انا النهارده جبت لكم الدايره وهقول لكم مكان توفرها وسعرها، كيفيه توصيلها بالبطاريات، وبعض المعلومات والملاحظات المهمه جدا لنجاح توصيل الدايره دي في تشغيل الاجهزه التي تعمل على 8 فولت او 9 فولت، وتحويلها من الشاحن لبطاريات الليثيوم. اتمنى كل اللي بيستفيد من فيديوهاتنا يضغط لايك للفيديو، والناس اللي اول مره تتابعنا تشترك في القناه وتفعيل زر الجرس، ونلتقي بعد الفاصل. الدايره اللي معانا كتير من اصدقائنا كانوا سالوني في فيديوهات دوائر BMS كيفيه توصيل 2 بطاريه توالي. كنا عملنا فيديوهات عن دوائر BMS 3S، يعني 3 بطاريات بجهد متوسط 12 فولت، وكانوا بيقولوا لي لو حابين نوصل 2 بطاريه توالي هل ممكن نستخدم ال 3S ونوصل عليها بطاريتين فقط مش 3؟ وطبعا كنت بقول لهم مش هينفع، لان لازم توصيل البطاريات بكل منافذ الدايره. الدايره اللي معانا النهارده لاتنين بطاريه توالي كانت غير متوفره لفتره طويله، وحتى الان غير متوفره في اغلب محلات الالكترونيات ومواقع بيع القطع الالكترونيه، ولكن انا جبتها من شركه لامباترونيك في التحرير بالقاهره، ورابط الشراء هسيبه لكم في الوصف اسفل الفيديو. وانصحكم تحملوا تطبيق الشركه، تقدر بسهوله تتصفح كل القطع الالكترونيه والتولز اللي انت بتحتاجها في عالم الالكترونيات، وكمان بيرسل لك نوتيفيكيشن او اشعارات باي جديد في الموقع. يعني لو في منتج جديد نزل هتوصل لك اشعارات بيه، وكمان في تخفيضات. طبعا ممكن تسال من خلال الواتس خدمه العملاء عن القطع اللي عليها تخفيضات، والناس متعاونه جدا واسعار ممتازه. الدايره اللي معانا النهارده سعرها منافس جدا ب 40 جنيه فقط، يعني اقل من $1. تعتبر بسعر التي بي اللي بنستخدمها في شحن البطاريه او الخليه الواحده. طيب مش هنشرح المخطط، لان المخطط هو مخطط ال 3S اللي شرحناها في فيديو سابق، والرابط في الوصف. مكونه ببساطه من IC كنترول بيستشعر جهد كل خليه من الخليتين، واتنين موسفت، واحد للتشارج واحد للديسشارج. طبعا فيها اوفر فولتج بروتكشن، يعني تفصل الجهد عند في حدود ال 4-25%، كذلك تفصل عند الانخفاض اقل من 3 فولت بتفصل الحمل، كذلك اوفر كارنت بروتكشن لو حدث شورت بتفصل، وفي حال الاحمال الزياده عن ال5 امبير، لان قدره الدايره دي 5 امبير. الخلايا اللي معانا 2 خليه توالي بالشكل ده، طبعا انا موصلهم باسلاك طويله لسهوله الشرح والتوصيل. 2 خليه بجهد 7.5 ل 8.5 فولت. هنوصل ازاي بالدايره؟ الدايره زي ما حضراتكم شايفين في 5 مخارج. بي موجب هو موجب البطاريه، والبي سالب هو سالب البطاريه، البي ام او بي ميدل اللي هو الطرف الاوسط للخليتين، والبي موجب والبي سالب ده بالباور موجب وسالب للشحن وتوصيل الحمل، يعني للشحن والتفريغ. طبعا لما تيجي توصل البطاريه دي المفروض بتدمج الاتنين بطاريه مع بعض بالشكل ده، وتثبت الدايره. البي ميدل هيتوصل مع البي ام، والسالب مع البي سالب، والموجب مع البي موجب، وطرفين الباور بيكونوا خارجين من هنا. ولكن انا زي ما قلنا لسهولة التوصيلات هنوصل بالاسلاك بالشكل ده. اول طرف هنوصله هو البي سالب. لو حد سألني ال5 امبير هل هي القدرة اللي خارجة من الدايرة ولا هي قدرة الخلايا؟ ال5 امبير هي اقصى قدرة للدايرة، ولكن الباور اللي خارج بيكون حسب الخلايا اللي انت موصلها. لو الخلية الواحدة 2 امبير اذا الجهد هيكون من 7.5 ل 8.5 فولت، و2 امبير لان في التوصيل توالي بيكون الامبير هو امبير الخلية الواحدة، والدايرة مش هتخرج اكتر من قدرة او سعة البطاريات. ممكن الدايره دي نوصل معاها 2 بطاريه بالشكل ده، او ممكن ندمج معاهم خط تاني توازي، وبالتالي هنزود قدره او سعه البطاريات، ولكن ما نزودش الاحمال. الاضافه بتكون الغرض منها هي زياده مده تشغيل البطاريات. البطاريات كانت بتستمر ساعتين، ممكن تستمر 4 ساعات.
هي دي الفكرة من إضافة أو زيادة البطاريات توازي مع دوائر البي ام اس. ولكن لو قدرتها أعلى من كده 10 أمبير أو 20 أمبير كنا ممكن نزود خط أو اتنين أو تلاتة تاني وزيادة الأحمال مفيش مشكلة. هنوصل الطرف السالب، تاني طرف هنوصله الطرف الأوسط مع البي ام، والطرف الأخير البي موجب أو موجب البطارية. كده وصلنا الخلايا بالدايرة. طيب أول حاجة يجب مراعاتها عند توصيل الدايرة إن الخلايا تكون من نوع واحد أو سعة واحدة. يعني لو الخلية 2 أمبير تكون التانية 2 أمبير، وغالبا الألوان لازم تكون واحدة عشان الشركة المصنعة والسعة تكون واحدة. ثانيا كفاءة البطاريات يفضل تكون متقاربة، لأن الكفاءة لو مختلفة بطارية هتشحن قبل التانية، وبالتالي الدايرة هتفصل عند وصول أي خلية ل 4.25%، وبالتالي البطارية التانية مش هتكون اكتملت الشحن. كذلك الجهود عند التوصيل لازم تكون الجهود متقاربة أو متساوية. نشوف مع بعض جهود الخلايا دي، لأن لو خلية جهدها أعلى من التاني هتوصل لجهد اكتمال الشحن أسرع من الخلية التانية 3.8. المفروض الخلية التانية تكون أقرب ما يكون للجهد ده 3.8 بالظبط، وهو ده المطلوب. كده نضمن إن عند فصل الدايرة يكون الاتنين بطارية جهدهم تقريبا واحد. نوصل آخر طرفين وهم طرفين الباور. هنوصل طرف بالسالب وطرف بالموجب، طرفين الشحن والحمل. تعالوا نشوف مع بعض الجهد اللي خارج من طرفين الباور. حاليا مفيش جهد خارج، سبعة وستة من عشرة، كل بطارية 3.8. طيب محتاجين نشحن البطارية. طبعا الدايرة دي بتشتغل عليها الشواحن 9 فولت، يعني ما تحيرش نفسك وتقول انا محتاج باور 8.5 فولت، لا شحن 9 فولت هيشتغل معاك تمام. ظبطنا الباور على 9 فولت، وتعالوا مع بعض نوصل طرفين الشاحن او الباور مع طرفين باور الدايرة ونتابع جهد الخلايا 3.8 والجهد بيرفع. تعالوا مع بعض نشوف تيار الشحن. تيار الشحن في حدود 1 أمبير، 950 ملي أمبير. هنسيب البطاريات فترة ونراقب جهد الخلايا عند الوصول ل 4.2 أو 4.25%، ونشوف هيفصل عند كام فولت بالظبط. رجعنا بعد ساعة من بداية الشحن. تعالوا نشوف مع بعض جهد البطاريات وصل لكام فولت، والتيار زي ما حضراتكم شايفين 400 ملي أمبير. البطارية الأولى 4.17، البطارية التانية 4.27. إذا في تباين في جهود البطاريات. الدايرة هتفصل الشحن عند وصول أي من البطاريتين للماكسيمم فولتج أو أقصى فولت مسموح به، وهتفصل بغض النظر عن جهد البطارية التانية. ولكن جهد البطارية التانية اقترب من 4.2، وبالتالي في أي وقت ممكن الدايرة تفصل الشحن. هنتابع مع بعض. طبعا التيار هنا اهو زي ما حضراتكم شايفين التيار نزل واحنا بنتكلم، وبالتالي كده اعتقد الشحن فصل فعلا. البطارية نزلت من 4.27% ل 4.18%، ده طبعا بسبب فصل تيار الشحن. اذا كده البطارية فصلت شحن. الجهد هنا هيكون جهد الشاحن 9 فولت، ولو فصلنا الشاحن ونقيس حاليا هنقيس جهد البطاريات 8.26%، طبعا لأن جهد البطاريات بينزل بعد فصل تيار الشحن. طيب لو نشوف تيار التفريغ، هنوصل لمبة وهنتابع الجهد ونشوف الدايرة هتفصل تيار الحمل عند كام فولت. نشوف كده التيار المسحوب
500 ملي امبير. ده التيار المسحوب. تابع جهد البطاريات. البطارية الأولى نزلت ل 4 فولت، البطارية التانية يعتبر 4 فولت. فهنترك البطاريات تفرغ ونشوف الحمل هيفصل عند 3 فولت ولا أقل. تابعوني. أثناء ما احنا بنتابع جهد البطاريات محتاجين نشوف حماية الدايرة من شورت سيركت. هنوصل طرفين الباور مع بعض. طبعا انا بوصل طرفين الباور، البي موجب والبي سالب. هنوصل الطرفين ونشوف شورت سيركت. زي ما حضراتكم شايفين الحمل فصل، وبالتالي المسفت فصل التيار عن الاوتبوت. طيب لو محتاجين نرجع تاني الحمل، نفصل طرف من الاطراف دي بالشكل ده ونرجع تاني نوصل، وزي ما حضراتكم شايفين اللمبة اشتغلت. ده بالنسبة للشورت سيركت. الدايرة بتحمي من السحب الزائد للتيار، فمحتاجين نشوف التيار ده. معانا اللمبة بتسحب 500 ملي امبير، ومعانا لمبة تاني على 9 فولت بتسحب في حدود 1.5 امبير، وبالتالي كده هنسحب 2 امبير. هنشوف الدايرة هل فعلا هتخرج 2 امبير ولا في حماية من سحب تيار اكتر من ال 2 امبير. تعالوا نشوف مع بعض كده. هنوصل كده، فصلت الدايرة عند ال 2 امبير. ممكن بدل ما نفصل الحمل نوصل سالب الاوتبوت مع سالب البطارية اللي عمل ريستارت للاي سي بالشكل ده. كده عملنا ريست للدايرة. يعني مش لازم تفصل الحمل او توصل سويتش بين سالب الاوتبوت وسالب البطارية. الدايرة فصلت الحمل، وانا بعيد التجربة مرة تانية عشان نشوف مع بعض الجهد اللي هتفصل عنده الدايرة. زي ما حضراتكم شايفين تقريبا كان 3 فولت. اذا الدايرة بتحافظ على جهد البطارية ما ينخفضش اكتر من 3 فولت، ويفصل الشحن او لا يرتفع اكتر من 4.3. اذا الدايرة فيها حماية من الشورت والتيار العالي والشحن والتفريغ الزائد. اذا هي دايرة متكاملة، وزي ما قلت لحضراتكم رابط الشراء ورابط تطبيق شركة لامباترونيك ممكن اسيبه لكم في الوصف او في تعليق مثبت. اتمنى يكون كل استفاد من الفيديو النهارده. ما تنسوش عمل لايك للفيديو واشتراك في القناه لو اول مره تتابع فيديوهاتنا، وتفعيل زر الجرس، ونلتقي في فيديو قادم ان شاء الله. سلام.